السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ هانيه، صحيحه، كلشي بخير؟ الاخوان، اليوم بغيت نبارطاجي معكم واحد المعلومة مهمة في سياقه الشاحنه، وهذه المعلومة ان شاء الله غادي تكون مهمة بزاف بالنسبة للناس اللي مبتدئين، بالنسبة للناس اللي ما عارفينش، حيت هذه المهمة تقدر تنفعك بزاف اخويا. دابا اللي كتصنت ليا، الا كنتي ان شاء الله سهل عليك الله وخدمتي، وانا كنهضر على الفولفو بالضبط، الفولفو 440. هذه المعلومة هذه وهذا يعني الاغلبية ديال الفولفو 100% راه الموتور ديال فولفو تقريبا راه بحال بحال في ال système ولا في الميكانيك تقريبا. اليوم المعلومة اللي بغيت نبارطاجي معكم الخوت هي في حاله ما مثلا راني كنصور الموتور ديال الفولفو كما كتشوفوا معايا الخوت. كما كتعرفوا الخوت، كاين شي حالات شي مرات كتبغي تجي ديماري الكاميو ولا ما تبغيش يديماري لك، ولا تقدر واحد النهاريات يعني يوقع لك شي مشكل ولا شي حاجة وتبغي ديماري. مثلا جيتي ديماري كتسمع موتور ما كيديماري لكش، ياك؟ ولكن كتبغي انت تجي تبيرجي مثلا باش تدفع المازوت، يعني الموتور ولا les injecteurs، الا ما كانش عندك المازوت كيوصل مزيان غتجي غتبيرجي. ولكن هنايا في كاين شوية ديال الاشكال بالنسبة للناس اللي ما عارفينش. خلينا من الناس اللي عارفين، حيت هذه معلومة بسيطة غتبان الناس اللي عارفين وحريفيه راه باينة لهم، ولكن حنا ديما كنهضر مع الناس مساكن اللي ما عارفينش، اللي هما جداد في ال domaine وما عارفينش ال domaine مزيان. دابا انت مثلا ها انت تيريتي طلعتي la cabine، جيتي مثلا الموتور ها انت كي كتشوفوا مثلا، وبغيتي مثلا تبيرجي باش يطلع لك المازوت. يلا منين غادي تبدا الكاميو؟ يلا انت كمبتدئ يلا ورينا، راه تقدر تحماق معاه عاد تعرف منين غادي تبيرجي وفين البلاصة اللي غادي فين كاينه البومبا اللي غتبيرجي منها. فهنا انا بغيت نعطيكم واحد المعلومة على هاد البومبا اللي غتبيرجي منها باش يطلع لك المازوت، وفي نفس الوقت نعطيكم واحد المهمة اللي هي خطيرة وما تقدر وكاين بزاف اللي ما عارف لهاش، يعني من بعد تقدر تطيح. نعطي المعلومة وعارف علاش كندير هذا الاسلوب هذا هكا، حيت هذا الاسلوب هكا اللي كنقولوا كيخلي العقل يكون concentré مزيان وتيكون مركز في المعلومه، والمعلومه كتحفر في العقل. فسمحوا لي اخوتي، هذا الاسلوب ديالي انا في الشرح ديال الفيديوهات واي معلومة كنعطيها. Alors دابا غادي نبدا. ها هي الخوت البومبا اللي كنجيو باش كنبيرجيو بها هكايا، هي كتكون مسدودة باش حنايا كنفتحوها، يعني باش كنفتحوها باش نبيرجيو. ها نتوما كنجيو كنديروا لها كندوروها بحال هكا، ها كدورها على الجهة ديال يدك اللي عين، كتبرك عليها بحال هكا وكدورها هكا على يدك، على جهة يدك اليسار جوج دورات، كضربها بحال هكا وكضربها جوج دورات. ها هي دابا طلعات، شتي؟ باش كتبغي تبيرجي كتبقى كتبرك وكتطلع. هنا ها انت بيرجيتي وساليتي. هنا فين كاين المشكل الكبير؟ مثلا بيرجيتي طلعتي المازوت، المازوت عندك، درتي en marche مشيتي. فين كاين الاشكال الكبير اللي تقدر تطيح فيه؟ الا مشيتي حتى خليتي هاد البومبا ديال اللي كتبيرجي بها محلولة بحال هكا، عرفتي اش غيوقع لك؟ غتمشي بالكاميون عادي، غاديماري، غتزيد، فاش غتوصل شي عقبه وانت مشرجي غيفشل لك الكاميو. ويقدر بنادم ما يكونش عارف هذه المعلومة ويحماق له عقله ويقول مال الكاميو ولا كيفشل ليه في العقبه، وهو راه نسى غير ما سدش هاد البومبا ديال فاش مشى يبيرجي المازوت ما سدهاش. فهاد المسالة هذه الخوت هي النقطة اللي بغيت نشير ليها، نوريكم البومبا منين تبيرجي المازوت في 440 بالنسبة للفولفو وحده. وثاني حاجه، منين تسالي مثلا تبيرجي ويطلع لك المازوت دير en marche تسدها. غير قولوا لي كي غادي دير تسدها؟ هما كاتبين لك هنايا في واحد دايرين واحد la flèche، منين كتبغي تسدها كدورها مرة واحدة لهنا لهاد الجهة اليمين، منين كتبغي يعني مثلا تحلها كدور جوج دورات لهاد الجهة اليسار. فهمتوني؟ ها انتم انا غادي نسدها دابا قدامكم، انا غندورها دوره واحده، ها هي تسدات، شفتوا؟ صافي. فهذه هي المعلومة اللي كانت ديال هذا النهار. فهذه الخوت الا مثلا قدر الله وقع لكم شي نهار شي مشكل ولا شي حاجة وكنتو باغيين ديروا فيها، فردوا منها البال باش ما تطيحوش في المشكل. فهمتوني الخوت؟ فهذه كانت المعلومة ان شاء الله ديال هذا النهار، وتهلاو لي فراسكم الخوت، وخليو لي les messages والمعلومات ديال اي حاجة يعني بغيتو تعرفوها ان شاء الله. صافي الخوت، يلا الله يعاونكم وتهلاو، بسلامه.